شايفين معنا هالإطلالة؟ وين بتتوقعوا تكون هالمنطقة؟ خليكم معنا لتشوفوا باقي التفاصيل. هاي عم تكون ضمن منطقة ساريير بكيليوس. مثل ما شايفين معنا كل وحدة من الفلل عم تكون عبارة عن فيلتين، وكل فيلا عم تتمتع بخصوصية كاملة. المشروع عم يتكون من 20 فيلا.